Y a pas à être aussi فرحانة ال skincare. الحق تاع ربي ما فماش علاش، ما فماش علاش. باش نعمل ال double nettoyage نتاعي. Ça sent bon. Comme une huile. C'est une huile مش comme une huile. Oh my god. وبالرسمي ال moment المناسب باش نعمل ال double nettoyage، خاطرني كيما تعرفوا عامله ال peeling، donc لازم des trucs hydratants qui n'agressent pas la peau، ولازم les nettoyages اللي نعملهم لوجهي en profondeur، معناها ما لازمش نخلي les résidus de make-up الكل. Déjà غلط لي انا نماكيج pour commencer. ريحته بنينه، بالرسمي تحسو قاعد ينظف و il n'agresse pas la peau. توا نتعداو لل gel nettoyant. ها هو، ريتو مزينو، حتى هذا ريحته بنينه. باهي، خلينا نمشي نغسل وجهي. تشوفوا في ال glow، مازلت ما عملت شيء. Avec ça راهو je suis censée avoir معناتها وجهي قاعد يتقشر بال peeling. ليه ال glow؟ مانيش مصدقه، راهو مازلت ما عملتش لا سيروم لا شيء. فما هذايا، en fait هذايا تحطوا على les zones اللي فيهم ال sébum et cetera و les pores dilatés وكل، et c'est censé معناها genre تنحي لكم الحاجات هذوكم الكل. مانيش نستعملو توا خاطر كيما قلت لكم مازلت كي عامله peeling، مازلت توا مانيش باش نستحقو، donc هذيا المرة الجاية باش نستعملو. توا نتعداو للسيروم. تتفكروا déjà عندي منه واستعملته، نعرف طيارة على الاخر. باش نوريكم juste ال consistance، مانيش باش نحل جديد خاطر باش نخليه هذايا. هذايا تعرفوا وقت خديتو وقت اللي مشيت لفينيز. شوفوا قداش عندها الحكايه، وراني نستعمل فيه ديما ديما، وبالرسمي ما يوفيش بالحق. اغزروا la consistance كيما قلت لهم في الفيديو بالضبط. Donc باش نعمل اغزروا glow على glow. حاسين قداش عندي، بالرسمي نحس ma peau الحمد لله يا ربي. عرفتوا ال prise ذي ça va محلاها ب les soins اللي نعمل فيهم. وتوا je vais intégrer la skincare coréenne. بالرسمي هذايا توا باش نولي de A jusqu'à Z. هذايا هي skincare نتاعي، خلي ال skin نتاعك smooth و healthy، وهذه تعطي ال glow، وزوز ils sont hyper hydratants، اما هذايا تعطي ال glow. و d'ailleurs هذايا تحسها elle est plus riche que الاخرى. اغزروا خاطر هذا حليتها راني by the way، الاخرين لا، قاعدة نكتشف فيهم معكم. هذايا حليتها الصباح، ما نجمش نستنى، ما نجمش. شوفوا، امان امان، شوفوا، اغزروا اغزروا وجهي، ما شاء الله، بربي يقولوا ما شاء الله. راهو بالرسمي تقولي سليم تطلع لي حبه انا. وهذا il est plus épais، تحس هذايا c'est plus riche، معناها تخلي la peau plus hydratée. Et vraiment j'ai hâte de voir le résultat demain matin، خاطر راني استعملته déjà قبل ما نخرج، عملته comme base de make-up، خاطر وجهي قاعد يقشر ياسر وحسيته ياسر la crème elle est riche، ولا الماكياج نتاعي skincare تاعي نسيتها في دار صاحبتي، donc قلت هيا فرصة parce que هما اليوم الصباح جاوني. يا جماعه، كيما قاعدين تشوفوا ma peau ما شاء الله، بالرسمي je suis très contente، j'ai hâte de voir le résultat sur le long terme. وحبيت نبارتاجي معكم بالحق le bon plan هذا، خاطر نعرف لي برشا يلوجوا على skincare coréenne ومش عارفين منين، donc عطيتكم un site qui est fiable، اللي هو كيما قلت لكم c'est le revendeur officiel des marques هذوما، يتعامل معاهم directement، معناها يبيع فيهم في تونس. Voilà، كي تحبوا تكمانديو. واو، بالرسمي j'adore. قولوا لي بلي كان جربتوهم انتم قبل، معناها sur le long terme، est-ce que vous avez vu des résultats؟ بالرسمي نحب نعرف، خاطر كيما قلت لكم انا عندي هذايا من قبل نستعمل فيها، عجبني على الاخر، mais je n'avais pas toute la gamme، mais هذا عجبني كان على الاخر. وهذايا الكريم هذه ماهيش عاديه، الكريم هذه ماهيش عاديه. تعرفوا توا pour l'instant mes deux coups de cœur هاهم. هذايا pour l'instant اول utilisation عندك هذوما الزوز توا c'est un coup de cœur. عندكم هذايا pour le double nettoyage قبل ما تعمل ال gel nettoyant.